الا كنتي عزيزي عزيزتي يلاه غادي تبداو ال sport، فمن الافضل انكم تقسموا المهام. يعني في الاول غادي تحاول انك تركز مثلا على الماكلة او على الانضباط، انك تقرا وتفهم الفلسفة ديال ال sport. هنا عندك جوج حالات، غادي تركز على اصعب حاجة اللي انت ما كتقدرش تنضبط فيها، هذا الا كنتي واحد الانسان اللي عزيز عليه les challenges وغادي يتطور دغيا، او لا الا كنتي sensible، لا خاصني بشوية وكذا وكذا وستيتو ماشي مشكل، كتبدا بهذاك الشيء اللي كتعرف ليه واللي تقدر انك تتحكم فيه، بحال كتكافئ راسك باش انك تستمر. اما باش تبغي تجمع كلشي دقه واحدة، تبغي تعرف على ال macros ال micros l'anatomie، خصني نضبط خصني ندير اشوفه اتفرق عليا، انا والله تنسطيك، انا والله تنصيفطك. ها واش انا باغي ندير لك كلشي، انا بقى غنفكر لك، ها بقى تخدمني صباح وليل، انا والله تنسطيك، انا تنصيفطك لبر الرشيد، انا عم سطيك. Take it easy عزيزتي عزيزي.